سالت دموعي على خدي فوآلمي من الفراق وحبر سالت دموعي على خدي فوآلمي من الفراق وحبر الحزن في قلمي. فكم أيا أبتاه قد مرضت وكم تعبت من ورم في الكبد في ساقمي. وتكتوي من لظى الأورام يا أبتي أورام كبدك جمر يصطلي بدمي. إني رأيت أبي والموت يطلبه والكرب يؤلمه والعين لم تنمي. وسكرة الموت حق لا محيدا ولا هروب عنها ولا شكوى لمنهازم. فهكذا الموت والأقدار جارية على الخلائق من عرب ومن عجم. واشتد نزع أبي والموت يجذبه لكن رجائي له بحسن مختتم. همست في أذنه اليمنى يا أبتي أذكر إلهك ربي محيي الرمم. فلا إله سوى الرحمن قال بها ووحد الله حقا ناطقا بفمي. مات الحنون الذي في الرفق أسوتنا والصبر شيمته من أفضل الشيم. وكيف يلتئم الجرح العميق وقد رحلت فالجرح باق غير ملتئم. فالعين تدمع والقلب الحزين بكى أنت الشهيد ورب العرش ذو كرم. والحمد لله حمد الشاكرين له بفضله فهو ذو الإنعام والنعم. والحمد لله حمد الشاكرين له بفضله فهو ذو الإنعام والنعم.